ارتقى، ومن عمل به كان من أهل التقى. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أيها المؤمنون، يقول الله عز وجل: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. إنه القرآن الكريم حبل الله المتين وصراطه المستقيم وذكره الحكيم، ينهل من درره الحكماء ولا يشبع منه العلماء. هو أحسن الحديث وأبلغه وأفصحه وأبينه وأجله وأعظمه. نزل به خير ملائكة السماء على قلب خاتم الأنبياء. قال الله تعالى: نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. من أدام تلاوته رق قلبه، ومن لزم تدبره زاد فهمه، ومن اتبع هديه قوي إيمانه. ألم تسمعوا قول الله تعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. فالزموا أيها المحبون لكتاب الله تلاوة آياته في ليلكم ونهاركم، وصاحبوه في حلكم وترحالكم، فإنكم في شهر القرآن. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وكان نبينا صلى الله عليه وسلم يلتقي جبريل عليه السلام في كل ليلة من ليالي رمضان فيدارسه القرآن، فيجد له حلاوة في قلبه وأنسا في نفسه وعذوبة في روحه. كما قال الوليد بن المغيرة لما سمعه: إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة. أي رونقا وحسنا، فما أسعد من صاحب القرآن، وما أقربه من ربه الرحمن. قال خباب بن الأرت رضي الله عنه: تقرب إلى الله بما استطعت، فإنك لن تتقرب إليه بشيء أحب إليه من كلامه. فاجعلوا للقرآن من أوقاتكم في رمضان الحظ الأوفر والنصيب الأكبر. عمروا بتلاوته أوقاتكم، وشرفوا بسماع آياته آذانكم. فهذا الإمام مالك رحمه الله كان رحمه الله إذا دخل رمضان خصص من وقته حيزا للقرآن ينكب فيه على تلاوته وتدبر آياته. وكان ابن شهاب الزهري إذا دخل رمضان قال: إنما هو لقراءة القرآن، فلله أناس صحبوا القرآن في يومهم وانشغلوا بتلاوته طوال نهارهم، حتى إذا جن الليل عليهم نصبوا أقدامهم ووجهوا إلى الله وجوههم وأقبلوا عليه بقلوبهم وناجوه بكلامه، فكان جزاؤهم ووعد الله لهم أن ترفع لهم الدرجات وتضاعف لهم الحسنات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، ويرزقهم يوم القيامة شفاعتين: شفاعة الصيام وشفاعة تلاوة القرآن.
مصداقا لقول النبي العدنان: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال: فيشفعان. فاللهم وفقنا لتلاوة كتابك وتدبر معانيه والعمل بما فيه، وأعنا على الصيام والقيام يا رب العالمين، وتقبل منا يا رحمن، ووفقنا للعمل بقولك يا ذا الجلال والإكرام. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتتحا لكتابه وأنزل رحمة لعباده، والصلاة والسلام على نبيه الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أيها التالون لكتاب الله، إن اجتماع الأسرة في رمضان يزدان بمأدبة القرآن، فاجتمعوا يا عباد الله على القرآن مع أهاليكم وأولادكم، علموهم إياه وتدارسوا معهم وصاياه، فخيركم من تعلم القرآن وعلمه. قصوا عليهم من قصصه وحثوهم على تمثل أخلاقه والتحلي بقيمه، ليكون لهم نورا وهدى ورحمة وشفاعة يوم القيامة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن القرآن يلقى صاحبه يوم القيامة حين ينشق عنه قبره كالرجل الشاحب، فيقول له: هل تعرفني؟ فيقول: ما أعرفك. فيقول: أنا صاحبك القرآن الذي أظمأتك في الهواجر وأسهرت ليلك. وإن كل تاجر من وراء تجارته، وإنك اليوم من وراء كل تجارة. فيعطى الملك بيمينه والخلد بشماله، ويوضع على رأسه تاج الوقار، ويكسى والداه حلتين لا يقوم لهما أهل الدنيا، فيقولان: بم كسينا هذا؟ فيقال: بأخذ ولدكما القرآن. ثم يقال له: اقرأ واصعد في درج الجنة وغرفها. فهو في صعود ما دام يقرأ، هذا كان أو ترتيلا. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء لأحزاننا وذهابا لهمومنا وغمومنا وقائدنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم. وارزقنا يا رب تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم أدم على دولة الإمارات الأمان والاستقرار والرقي والازدهار، وعم العالم بالرحمة والسلام. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ محمد النزاي. اللهم إنه قد أكرم أهل القرآن في شهر القرآن، فأدم عليه الفضل والرضوان، واجعله مباركا أينما كان يا كريم يا منان. اللهم وفقه ونوابه وولي عهده الأمين وإخوانه حكام الإمارات لما تحبه وترضاه، وسدد خطى والدنا حاكم الشارقة، وبارك له في عمره وعمله وأهله، واغفر لوالديه ونجليه، وادخلهم الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد
والقادة المؤسسين والشيخ مكتوم والشيخ خليفة بن زايد، وأدخلهم بفضلك فسيح جناتك، وارحم شهداء الوطن وضاعف أجرهم، وارفع في الجنة درجتهم وشفعهم في أهلهم. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا، اللهم واجزهم عنا خير الجزاء يا رب العالمين. اللهم ارزقهم الفردوس الأعلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهد أولادنا وشباب وبنات المسلمين، اللهم احفظهم بحفظك واجعلهم قرة أعين لأهليهم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من بنى مسجدا يذكر فيه اسمك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.